السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعينا ومتابعين رويال فرنتشر. معاكم المهندس طه جمال ربيع. الفيديو ده بتاريخ يوم 1/12/2023. في عجالة شديدة جدا عشان ما نطولش عليكم. متوفر معانا نيش مودرن، الدهان بتاعه لون دوكو شامبين. اعذروني يا جماعة بس لو صوته رايح شوية. النيش ده عبارة عن قطعة فوق وقطعة تحت. القطعة اللي فوق ديت مقاس متر، والقطعة اللي تحت ديت مقاس 1.40 متر. وده عمولة اصلا مش سوقي. اللون بتاعه دوكو شامبين، مزوق قشر من بره ومزوق قشر من جوه. حاجة من الحاجات اللي هي خامتها محترمة جدا. وفي زي درجين سحريين كده جوه القطع اللي تحت. الخشب بتاعه يا جماعة كونتر خشب، وكونتر خشب عمولة، مش كونتر MDF او كونتر سوقي. في درجين كده داخليين كده سحريين موجودين جوه النيش. و سعره حلو جدا، هنقول سعره ان شاء الله باذن الله. المفصلات بتاعت سوفت كلوز، المفصلات بتاعت سوفت كلوز ده ان شاء الله ينفع العريس او عروسة، بالنسبة لان هو مقاسه حلو وارتفاعه حلو، يشيل حاجات كتير. مطلوب فيه سعر نهائي 4500 جنيه، وده جديد زيرو لم يستخدم بعد. وحد يجي يسألني ازاي حاجة جديدة بالخامات ديت والمواصفات ديت ب4500 جنيه. نقول ان شاء الله باذن الله ده مش موجود في اي حته غير عندنا هنا في المطريه، القاهره 73 شارع الترولي قدام مسجد التوحيد المعسكر. توفر معانا يا جماعه برضو حاجه برضو كده ايه، هي سبحانك يا رب اسمها كاندي، وهي اصلا كاندي فعلا، حته حلويات كده. او روايح زي ما بيقولوا عندنا في الصعيد. متوفر معانا يا جماعة غسالة 7 كيلو كاندي، ضمان شركة توشيبا العربي، تبع التوشيبا العربي بالضمان بتاعها. الغسالة ديت 7 كيلو، حاجة من الحاجات المحترمة، ميدن ايطالي ايطالي. شاشة اللي انا واثق منه ان ديت الحلة الداخلية والخارجية ستانلس بالكامل، ما تعملش فيها اي نوع من انواع الصيانة. مطلوب فيها سعر نهائي 7500 جنيه. غسالة زي ديت اللي أنا واثق منه إن النهاردة سعرها يعدي 17000 أو 18000 جنيه. إحنا بنقول 7500 جنيه. لسه باقي فيها تقريبا 5 سنين ضمان شركة أو 6 سنين ضمان شركة. متوفر معانا برضو يا جماعة تلاجة فريش لسه نازلة عندنا في المعرض. التلاجة دي استعمال بالظبط 6 شهور. كرتونتها موجودة، هنعرض على حضراتكم برضو الكرتونة بتاعتها موجودة. احنا مطلعينها بس بره الكرتونة. ضمان 10 سنين، 10 years warranty. الضمان بتاعها موجود، والحالة زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله اللهم بارك. حالة الجديدة طبعا زي ما احنا معودينكم ان احنا هي دي الحاجات اللي احنا بنشتغل فيها. كسر الزيرو. ليه كسر الزيرو؟ علشان حاجات بتنزل من تمنها كتير. التلاجة ديت سعرها النهاردة هيعدي 17,500. لو نزلت 1500 كويس، 16,000 كويس. لو نزلت 2500 كويس، يعني 15,000 كويس، ولا 15 ولا 16 ولا 16 ونص. بنقول فيها سعر نهائي 14,000 جنيه. واي حد يقدر يسأل على التلاجة دي في اي حتة. الساعة بتاعتها 329 لتر، بيتقال عليها 11 و7، بس هي اصلا ممكن تكون اكبر. اللي هي بتبقى 14 بيتقال عليها 14 قدم. اوقات بيكتبوا الحاجة ديت بالمقاس دوت علشان الجمارك. ده انا الكلام ده انا سمعته، الله اعلم من صدقه اذا كان صح ولا غلط. ده التلاجة ديت بالكرتونة بالضمان ان شاء الله باذنك يا رب. حاجة تنفع العروسة، وربنا يكون في عون الناس. معلش لما يكون في حاجة الناس بتقول لك 100 جنيه 200 جنيه انت اولى 500 جنيه، فما بالك بقى لما يكون حوالي 3500 جنيه فرق بينها وبين الجديد النهاردة.
14,000 جنيه ان شاء الله تكون من نصيب حد محتاجها. توفر معانا برضه يا جماعة دخلة الشتاء سخان اولمبيك، مطلوب فيه سعر نهائي 1800 جنيه. توفر معانا برضه يا جماعة تكييف امريكول لسه نازل عندنا في المعرض مستعمل سبليت، مطلوب فيه سعر نهائي 6000 جنيه، 1.5 حصان. اسعار انا واثق ان مفيش منها. متوفر معانا شاشتين يونيون اير، واحدة بالكرتونة بالضمان بالريموت، استعمال بسيط جدا. اللي بالكرتونة بالضمان بالريموت عاملة 4200 جنيه، وفي واحدة هي اللي بره دي شغالة برضو يونيون اير، ما تعملش فيهم اي نوع من انواع الصيانة، دي من غير ريموت، محتاجة ريموت فقط، عاملة 3350 جنيه. متوفر معانا فريزر بساب. الفريزر دوت اللهم صل على سيدنا محمد، 1 2 3 4 5 6 درج، نو فروست، تركي، في بس خبطتين بساط كده في الباب من بره. والفريزر ده لونه فضي، مطلوب فيه سعر نهائي 8500 جنيه. في حتة كده تحفة زي ما احنا معودينكو برضو موجودة عندنا في المعرض، عبارة عن غرفة نوم انتيك، حاجة من الحاجات اللي يعني بأمانة أنا متكيف بصراحة. حاجة من الحاجات اللي تكيف، وحاجة من الحاجات اللي خامتها مفيش منها حرفيا. عبارة عن دولاب مقاس 2 متر 85 سنتي. حد يجي يسألني يقول لي انت بتقول المقاسات ليه؟ علشان نرجع ونكرر تاني، اي حد بيشتري اوضة نوم يسأل على المقاسات وياخد المقاسات عنده في بيته في اوضة نومه، علشان الحاجة عنده تكون فانكشنال، عشان الحاجة عنده تيجي على قد المقاس بالظبط وتكون عملية بإذن الرحمن. حد يقول لي الجمال ده ايه؟ حد يقول لي القشرة دي ايه؟ يعني الأوضة ديت اللي أنا واثق منه إن هي حاجة من الحاجات التحف، وحاجة من الحاجات اللي هي معلش يعني محترمة جدا. فيها خزنة كده من تحت، حاجة كده ايه على الرايق يعني. بأمانة والله يعني إن شاء الله تكون من نصيب حد محتاجها، وسعرها بجد والله ببلاش. يعني حاجة من الحاجات اللي أنا ما يعني مقارنة بقلة الأدب اللي في السوق النهاردة، يعني والله ببلاش، يعني مش بفلوس النهاردة. غرفة نوم زي ديت هنعرض على حضراتكم برضو سريرها. السرير بتاعها جاي بومبي دوران، يعني حاجة خرافة بصراحة. وتخيلوا احنا سعرها كام، يعني بنقول في الغرفة ديت سعر نهائي ولا جواب نهائي على رأي جورج قرداحي. تا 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 تا. الغرفة ديت احنا بنقول فيها سعر نهائي 27,500. حد يقول لي تخنت الجنب بالوضع ده ازاي؟ معلش معذرة، الجنب جاي بومبي جاي دوران ملزوق قشرة، يعني تخنت الجنب كده جاية ازاي انا معرفش بصراحة. البومبي اللي في الكومودينات ده ايه مش فاهم، يعني متقشطة زي الأحمر ومتعتبة زي الأحمر وملزوقة قشرة ومتطعمة، أنا مش عارف. يعني إن شاء الله تكون من نصيب حد فعلا بيقدرها ومحتاجها، وانت ونصيبك بقى، يا تلحق يا ما تلحقش. عندنا احنا هنا بس يا جدعان رقم التليفون للتواصل 010 10 955 062. مش عايزين ننسى لايك وسبسكرايب وشير، لايك وسبسكرايب وشير. واسفين جدا لو كنا طولنا عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.